لمزيد من الإيضاحات ينضم إلينا من مقر انعقاد مؤتمر حزبي في برلين الزميل الصحفي عبد الرحمن عمار المتابع للشأن الألماني. أهلا بك عبد الرحمن. ما هي مبررات مؤسسي هذا الحزب في إنشائه بعد انشقاقهم عن حزب اليسار؟ مساء الخير ريم. الحكاية بدأت بانشقاق أعضاء من تحالف اليسار لأنهم لم يكونوا راضين عن توجهات برلماني اليساريين، ولذلك قررت سارة واجنر تأسيس حزب جديد تقول بأنه يدافع عن العدالة الاجتماعية ويعود إلى اليسار الحقيقي كما تقول، أو اليسار المحافظ، وبذلك تريد ربما بعد فشل الحزب اليساري في الدخول إلى الكثير من برلمانات الولايات إعطاء ضخ دماء جديدة في الأحزاب أو الفكر اليساري في ألمانيا. وهذه هي الخطوات والانتقادات الموجهة لها، هي أن ذلك سيساهم في شرخ اليسار ليس في تقويته. في ظل هذه المبررات التي أشرت إليها، ما أبرز الموضوعات التي تم تناولها في أول مؤتمر للحزب الجديد؟ هناك موضوعات مرتبطة بالسياسة الداخلية الألمانية والخارجية. فيما يخص السياسة الداخلية الألمانية انتقادات كبيرة للتحالف الحكومي فيما يخص الرواتب، أسعار الإيجار المرتفعة، وأيضا النظام الصحي المزدوج الخاص والعام، وإشارة كذلك إلى تبعات الحرب الروسية في أوكرانيا ودعوات لوقف الدعم العسكري لأوكرانيا. وعلى المستوى الخارجي انتقادات كبيرة للاتحاد الأوروبي الذي يوصف بأنه اتحاد اقتصادي يخدم مصالح الأغنياء، وأيضا يدعو الحزب إلى تحقيق قطيعة مع الولايات المتحدة الأمريكية وعدم تنفيذ أجندتها. فيما يخص مسألة اللجوء تبنى الحزب، وهو ما يفاجئ الكثيرين، رواية أقرب إلى اليمين المتطرف أو اليمين الوسط، بوقف أعداد اللاجئين الذين تستقبلهم ألمانيا في أراضيها. إذن هناك تحديات كبيرة بحسب ما ذكرت أمام هذا الحزب. ما هي الفرص في كسب تأييد الناخبين الغاضبين؟ وهل يساهم في كبح جماح صعود حزب البديل من أجل ألمانيا؟ أبدأ بالشق الثاني ريم. سيكون من الصعب على هذا الحزب حديث النشأة. هناك حزب آخر جديد لرئيس الاستخبارات الألمانية السابقة لوحدهم الوقف زحف اليمين على الكثير من المدن والمقاطعات الألمانية إذا لم تنجح الأحزاب القائمة الاشتراكيون والخضر والليبراليون وحتى يمين الوسط في ذلك. أما بالشق الأول من السؤال، حسب استطلاعات الرأي في الانتخابات القادمة في ولاية ساكسونيا ستبوئ الانتخابات الرتبة الثالثة بعد البديل من أجل ألمانيا والحزب المسيحي. بعدها يأتي حزب واجنر، ومن بين أسباب شعبية هذا الحزب يعود إلى واجنر السياسية المشهورة في وسائل الإعلام والحاضرة بقوة، لكن وضحت الصورة من برلين. كنت معنا الصحفي عبد الرحمن عمار، شكرا جزيلا لك.